ستة البنات، اجيو اليوم نشارك معكم الملوي معمر بالاسرار ديالو باش كيجي معكم ناجح 100%، ما تيتفرتت البنات وتيتنفخ معكم، ومن الداخل تيجي مورق بحال اللي تقول لك راه دايرة الملوي عادي ما معمر ما والو. حتى شرح كاين اللي كيدير الملوي ديال الشحمه ولكن ما تيتورقلوش. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا. بعداك قبل ما نتوكلوا على الله، جمجمي اختي وجمجمي ولا تخميمي مع اختك وصال، واللي عجبتك المحتوى ديالي والروتينات اليومية ديالي نبقى نشاركها معكم البنات. ها نتوما بالنسبة راه السر، خصك اختي ترقي الملوي الشحمه مزيان. الورقة ديالو هنايا راني دايرة كورجيطه وحده، خزويه وحده، ودايره 4 ديال الفلفلات والشحمه. الشحمه اختي راهي محكوكه باش ما كتجيش غليظة في الملوي ديال الشحمه. هنايا عندي السميده والحاره هذيك اللي بانت لكم في الطويصه، وخليتي اختي خليتي ولا تخميمي. المهم انا تندير هنايا الزيت وتنزيد عليه هنايا السميد ديالي، وعاد تنزيد عليها اختي من فوق ديك الحشوه. ثاني حاجة اختي بالنسبة ديري ملويه في ملويه معمره راه تجي زوينة اختي، وما تخافيش منها تقولي تجيك غليظة ولا شي حاجة. هي اختي تقطيعات العجينة قطعيها صغيورين باش ما يجيكش داك الملوي غليظ بزاف. هنايا اختي بسم الله انا درت وحده رديتها كطيب. المهم انا رديتها كطيب معكم البنات، وشوفوا قولوا لي كيفاش جاتكم. السيرة اختي الثانية هي تنقصي اختي البوطه، تخلي اختي طيب على خاطر، ما تزربيش عليها اختي يتخطف لك وداكشي. لا السر ديالو اختي باش يتنفخ لك وكيجيك زوين تقصيلو البوطه. الحمد لله. ها انت اختي شوفي كيفاش كيجي، راه تيجي واعر، ما نقول لكمش على بنه وعلى مذاق اللي جاي فيه. والله البنات واللي كتوحم ولا هذا تسمح ليا. المهم هانتوما راه تيبان منفوخ، كيبان منفوخ واعر جا في المذاق ولا اروع. ديك الحشوه الطيبة، يعني كاين اللي كيدير الحشوه ديالو ما كطيبش مزيان، فاش كتبقاي تاكليها كتسمعي كشط كشط كشط. ما تنحملش انا البصله تخرج ليا فمي بتاتا، يعني انا كتعجبني الحشوه تكون طايبه مزيان البنات على حقها وطريقها. المهم انا تندور معكم بالنسبة والله ما تنديرش فيه لا زيت لا حتى شي حاجة، حيت هو اصلا فيه الشحمه ما يحتاجش نزيدو له الزيت، نزيدو نزيتوه يكهمنا. بالنسبة شوية ديال الزعتر البنات كيعطي واحد البنه زوينة فيه مع الملوي الشحمه. انا هنا انايا حيت الاولى البنات، شوفوا كيفاش كيجي راه رقيقه البنات، ما تيجيش غليظ، كتجي فيه ديك الحشوه ما كتجيش الورقة بزاف. هذيك الاولى اللي حيد راني ما مدوبلاش في وحده اخرى، الا هذه اللي درت دابا في المقله كيف ما شفتوا راني مدوبلها في وحده اخرى. المهم بالنسبة اللي دوبلت في هذا راه ما درتش بزاف، هي شي 3 ولا 4، كثرت من هذوك اللي ما.